جيب لك تلج لسه؟ وأخيراً أنت جنبي هلأ. كل شي اجا ورا بعضه أونور، بعرف توترنا كتير، المشكلة تبع المينا، العرس، بس هلأ كل شي خلص، صار فينا نهدى شوي ونرجع مثل قبل. بما أني قلت مثل قبل، يا ترى أنت لساتك معصب من السيد كنان؟ الزلمة متضايق كتير وعم يتمشى مثل الشبح. كنت تقول إنه هو إنسان منيح وصادق. أونور؟ ليش ساكت؟